الأشياء الشعر تبعتهم. okay next واللي هو تاني إشي، هذا عشقي لأنه أنا بموت على إشي اسمه شناتي، فجبت هاي الشنطة من ألدو. أكيد تعرفوا هذا المحل، أنا كتير بحب الشناتي تبعونه لأنه أنا بدي شنطة بيضة. بالنهاية كنت عم بدور على شنطة بيضة عشان اللي عندي خلص صرت حاسة انها صارت قديمة، فكان بدي شنطة بيضة، بس صراحة ما جبت ابيض ابيض، جبت هذا اللون هيك off white بيجي، مش عارفة اذا مبين على الكاميرا منيح، بس هي مش سادة سادة على الاخر، هي هيك جلدة ابصر كيف، بس حبيت فكرتها انه هيك جاي وايدها كتير حلوة. وبس هاي الاشياء اللي انا اشتريتها. مبدئيا ما اشتريت كثير اشياء يعني انه هيك بس، فاحكوا لي بس رايكم بال comments اذا عجبوكم هالاشياء، وبشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.